بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المخلوقين. في هذا الفيديو إن شاء الله غنشوفو لا كالكول دو ريزيستونس أون باغاليل. عندنا 50 أوم، عندنا هنا 30 أوم، ريزيستور R2 30 أوم، 50 أوم. هنا عندنا لو كورون 12 فولت 12 فولت. لا كونديكتونس l'inverse de la résistance. شنو معنيتها هادي؟ لا كونديكتوز هي لانفيرس، هي اللي كتقلب بحال قلتي ضد دو لا ريزيستونس. لانفيرس دو كونديكتونس توتال est égal à اش كتساوي لا somme de la كونديكتوز دي كومبوزون. عقلوا هاد المعلومة. La conductance inverse de la résistance, la conductance totale est égale à la somme de conductance des composants. بمعنى هنايا هاد la conductance 1 sur RT, résistance totale sur 1 sur R plus est égal à 1 sur R2. عندنا واحد على RT ريزيستونس توتال كتساوي 1 على 50 اللي هي هادي 50 أوم بلس 1 سيغ 30 أوم ريزيستونس أخرى كتساوي 30 سيغ 50 فوا 30. يعني هاد ضرب شد هادي كتضربها في هادي، كتشد هاد العدد هذا كديرو هنا وكتضرب هادي في هاد العدد هذا، بمعنى أن 50 في 30 هاهي 50 في 30 زائد 50 ياك على 30 في 50 كتساوي 80 على 50 في 30 كتساوي 8 على 50 في 3 هي 8 على 150 هي 150 على 8 كتساوي 18.75 ريزيستونس توتال. هاهي 18.75. نعقلو هاد العملية هادي كيفاش كنلقاو لا كونديكتونس وداكشي ولا ريزيستونس توتال 18.75 أوم ريزيستونس توتال. لا لوا دون R2 R U كتساوي R فوا R I I1 تساوي R1 فوا I1 12 فولت. هادي اللي كاينه هنايا بهاد الفورني وهادي 12 فولت كتساوي 50 فوا I1. R1 هي 50 فوا I1 كتساوي 12 على 50 كتساوي 0.24 أمبير 0.24 أمبير. شنو هنا عاوتاني غنديرو I2 تساوي R2 فوا I2 كتساوي 12 كتساوي 30 في I2 12 كتساوي 30 في I2 كتساوي 12 على 30 كتساوي 0.4 أمبير. I كتساوي R I كتساوي 18.75 مضروبة في 0.64 هي 12 فولت. هي هادي. دونك هذا هو الكالكيل كيفاش كنلقى. بسم الله الرحمن الرحيم. في هذا الفيديو هذا نشوفو الكمالة ديال هذاك شنو الشيء اللي درنا. دابا اش درت؟ شديت هاد 0.24 أمبير 0.24 أمبير 0.24 أمبير على الكورون الآخر 0.4 أمبير اللي هو هاد كورون ديال ريزيستونس. هادي زائد بلس 0.24 أمبير بلس 0.4 تيكالا 0.64. U كتساوي R فوا I. R
لا كالكيل ديال ريزيستونس 18,75 اوم 18,75 اوم اللي هي هادي مضروبة فوا 0,64 هادي 0,24 بلس 0,4 تيكالا 0,64 شدينا هادي وجمعناها مع هادي ياك عطاتنا 0,64 وضربناها في الريزيستونس هادي 18,75 شحال عطاتنا 12 فولت. Ça veut dire le courant ici 12 volts 12 volts ici 12 volts ici هنا 0,24 ampère ici 0,4 ampère 0,24 ampère في البورون هذا 12 فولت و 0,4 ampère. دونك هذا هو الكالكيل ديال الكمالة ديال الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعيد شوي بعيد مزيان دابا باش تقرب دابا ستيفن سيجل ياك والله صافي